السلام عليكم. في ال partie الثانية تاع l'essai du Peugeot Partner، كما قلت في ال partie extérieure تشوفوا les détails، تنجموا لعل حكيتوا شكونو positionnement نتاعو شنو. تراو مكتوب 650 كيلو و 3.3 mètres cubes de volume. هنا نشوفوا اللي عندنا la version tôlée، كلها tôlée، التالي، قدام، الجناب، كله معناها c'est professionnel 100%. هنا عندنا une seule porte coulissante، وباش نحكي شوية على le détail هنا، على l'évolution في بيجو، كيفاش تحسنوا au niveau نتاع ال guide هوني par rapport لل version القديمه. les poignées ولاو زاد كيما القدام كيما التالي، زاد حتى في ال partie نتاع les portes في الاجناب. نشوفوا هنا زاد au niveau stabilité باش ما يتحركش، عندي deux encoches هنا يشد بقعتهم. حاجة اخرى اللي طورت بالنسبة لل version هذه، خاطر نعرفوا حاجة اللي هو راهو la version نتاع ال Partner، Berlingo، Combo، Toyota Proace City توا il s'affronte مباشرة مع ال Caddy. Donc حاولوا باش يقربوا vers ال Caddy، خاطر ثم ال Dokker، ثم زاد ال Kangoo. Bon، هنا ils préfèrent انهم يكونوا اقرب لل Caddy que لل Dokker. هنا نشوفوا au niveau chemin de câbles زاد كيفاش حاجة اللي ولات بالحق de qualité. هوني هذاك ال câblage يتعدى في chemin de câble يتسمى. من بعد هنا ال guide بيدو كيفاش ولا ي coulisse بطريقة معينه. نشوفوا هنا زاد كيف كيف، voilà الغاية الفوقانيه زاد كيف كيف. شوفوا évolution كبيرة برشا من version ل version. من بعد هنا نشوفوا اللي هو الكل revêtu داخل هكا في الاجناب، في ال niveau juste اللوطاني، معناها في شطر الكاسه. هنا نشوفوا اللي عندنا les sangles d'arrimage اللي هما ستة. Donc عندنا هوني، ها باش نمشي تويكا نشوفوا la partie التالي. حبيت نوريكم هنا وهي مسكره شنو نرى كي انا professionnel ونشوف كي نحل. Voilà، هذوما les détails الكل. Voilà، نمشيو نشوفوا la partie arrière، نسمعوا زاد حتى تسكيرتو كيفاش ولات. نجيو لهنا توا باش نشوفوا، اما قبل هذاك الكل حبيت نوريكم المفتاح. هنا المفتاح en fait فيه verrouillage، déverrouillage، وفيه ouverture نتاع الباب التيلاني. معناها réellement كي نحل الكرهبة كلها تبدا مسكره، معناها كي تبدا مسكره الكرهبة تو هكا مسكره، juste انا كي باش نحل juste ننزع على هذه بركة نحل التيلاني، البيبان القداميه تحوج، خاطر professionnel كي يبدا قاعد التالي معناها يحل حاجة التالي ولا من جنب، automatiquement مش يشوف ال partie قدامي، معناها ينجم حد يحلو البيبان ويهز له حاجة. Donc هنا باش نحل ونكملوا نشوفوا les détails. Donc هنا اول حاجة باش نحكيو عليها على الباب في حد ذاته. نشوفوا هنا اللي professionnellement كلهم عملوهم صفر. علاش؟ هنا en fait هذيا كي باش نحل الباب complètement، هاو يتحل، شوفوا كيفاش يتحل. علاش؟ باش كي يجي chariot élévateur ولا حاجة يقدم باش يحط ال palette، خاطر يهز palette européenne، ال palette اللي نعرفوها بطبيعة الامر. Donc يلزم يقدم ال chariot élévateur باش يحط هاك ال palette هذيك. Donc نجم هنا نحل الزوز. Donc هنا il suffit ننزل هكا تك، هو يتحل من الاول angle droit، ومن بعديك تزيد انت تعمل هكا hop وتحل الباب complètement هكا، ويولي عندك المنظر هذا. وهذا اللي قلت راهو علاش، خاطر chariot élévateur يلزمو ينجم يقدم le maximum كيما هكا باش يحط ال palette. باهي، هنا يقول القايل علاش ما عملوش مسكر؟ ال version هذيا موجهة réellement لل livraison، ماهيش معمولة باش معناها en fait يهز كراذن. Donc هنا la protection au niveau conducteur ou passager ماهيش باش تكون معناها ما فماش خطر، خاطر généralement كي حاجتنا ب volume كبير باش نحطوا حاجات، كان نعبيو هذه بالحق معناها بكرادن رزان ما عادش تنجم تهزهم 650، معناها 650 راه باش يهز حويجات صغيرين. Donc انت باش تهز بها الرزين يلزمك على palette ولا تربطهم بال les sangles اللي حكيت عليهم قبيله اللي هما هذوما. Donc هنا لازم نعرفوا كيفاش نخدموا professionnellement بها، ما نجيش نعبيها كيما جات جات، خاطر sinon يبدا يمشي ويجي يتزحلق، ينجم في freinage انه تي حاجه على نحكي على العباد اللي قدام. هذاك علاش راهو عملوا les sangles هذوك باش نشدوا فيهم، les sangles d'arrimage، باش نركحوا فيهم السلعه، خاصه كي تبدا رزينه. Donc هنا ها نشوفوا globalement الحكايه نتاعنا. Voilà، هنا عملوا لنا un éclairage اهو. Voilà، كي تحل البيبان يشعل automatiquement. Donc انا تو حطيته يشعل automatiquement. شوفوا la protection اللي عاملينها هنا كل. هوني شفتوها في ال version européenne اللي ثم هنا la commande اللي هي نتاع ال poids باش تقول لك قداش الميزان نتاع الكرهبة. هنا l'option ماهيش موجوده بالطبيعه، هنا نقصوا ديما خاطر في تونس مهم برشا انه يكون ال coût نتاع الكرهبة ماهوش غالي برشا. حتى هنا راهو نجموا نعملوا في ال niveau هذايا، في هذوما نجموا نركبوا بلايك اللي يبداو هما MDF باش ينحيو l'isolation. تلقاوها في موديلات مثلا يبداو جايين من l'Europe وكل شيء تلقاه موجود. علاش؟ على l'insonorisation تنحكيو عليها هذا في الكياس. Donc هنا راهو ثم des versions اللي يبداو فيهم la protection juste على ال conducteur، وثم la version اللي مسكره بكلها واللي هي خاصة تصلح لنا هاك التسكيره هذيك، خاطر في الصيف مثلا كي تخدم climatisation يولي انت باش تبرد l'espace هذا الكل، ما عادش تبرد juste l'espace اللي فيه العباد، حتى اللي موجود في الكرهبة الكل باش يبرد، معناها هو باش يبرد l'ensemble الكل. شوفوا هنا، والله هو de préférence كان جات كلها مسكره. نشوفوا اللي غاديك الفوق ثم ال capucine اللي نجموا نحطوا فيها اوراقنا، ال dossier نتاع الفاتورات، الحكايه كلهم نجموا نستغلوهم l'espace هذاك ونحطوا فيه الحاجات نتاعنا. نمشيو تويكا نشوفوا les détails نتاعها من قدام. Donc نسكر، نسمع déjà حتى التسكيره وال jointure كيفاش ولات مخدومه هنا. حاجه اخرى زاد هنا حكيتش عليها هي ال poignée. En fait اللي يطلع من قدام الباب latéral ينجم يجي يحل هذايا. Voilà، نسكر ونمشيو نشوفو la partie قدامية. Donc نشوفو توا قدام شنو حضرنا هنا en termes d'habitabilité لل convoyeur ولل يسوق. Donc هنا نشوفو niveau تاع les joints كيفاش étanchéité خدموا باش تكون بطبيعة الأمر هنا على tout ce qui ريح كي يعرضها. Donc هنا باش ما نراوش ما نسمعوش les bruits aérodynamiques في l'autoroute. نشوفوا هنا في ال contre-porte انه عندنا انواع تاع بلاستيك، معناها هنا عاملين ça dépend انت وال finition تاع الكرهبة. Donc هنا خاطر هنا on est sur l'entrée de gamme، هنا عندنا petit rangement، هنا عندنا دابوزة الماء، عندنا le haut-parleur موجود زاد كيف كيف هوني. نشوفوا هنا au niveau poignée يولي هنا يختلف البلاستيك خاطر يولي كيما soft touch شويه باش انت كي تسكر ما تحسش الحروشيه هذه. بعد poignée قات هي بيدها اللي نعرفوها في les réalisations Peugeot Citroën بطبيعه الامر. هنا عندنا vitre électrique اللي هو ماهوش impulsion. هنا عندي tweeter. هنا نشوفوا le tableau de bord ونشوفوا l'ambiance كلها داخل كيفاش. انا عندي هنا un petit rangement، عندي هنا هذاك يتحط فيه سيلو حاجات. هنا عندي boîte à gants ماهيش كبيره برشا en fait، خاطر علاش معملين en fait على ال capucine هذيك اللي الفوق، donc مخلين هذيا معناها. Juste باش تحط اوراق ولا تحط حاجات هكا خفافي، معناها مش تاع حاجة كبيرة برشا، خاطر ما تحطش اوراق en plus كان تسكر عليهم هكايا باش تخسر l'espace هذاك كله. هنا نشوفوا زاد la qualité نتاع الكرسي. الحاجة الباهيه فيه اللي هو réglable، الظهر نتاعو، ال dossier نتاعو réglable. هنا un rangement لوطا وين نحطو دبوزة ماء، هنا un rangement اخر. En fait ثما version راهي اللي تبدا 3 places. Voilà، نشوفوا هنا détails de finition تاع الكرهبة، وهذا كيفاش la protection au niveau تاع ظهر اللي يسوق. هنا شوفوا كيفاش موجه زاده لل conducteur avec rangement موجود هنا و rangement موجود هنا، وهنا عندي بقعة un porte-gobelet ثالث، رابع، خامس بالشيرة الأخرى. معناها ça va، professionnel على الآخر. هنا نشوفوا la climatisation كل. Donc نمشي من الشيرة الأخرى توا، من شيرة ال conducteur. Donc هنا نشوف le contre-porte كيف كيف، juste هنا ثم un détail اللي هو ينجم يعمل ouverture، عنده معناها ال commande اللي هي بحذاه هنا مع les commandes الاخرين الكل، ماهيش séparée في بلايص اخرين. هنا يحل ال partie chargement، وهنا عندنا كيف كيف les commandes تاع ال vitres électriques كلهم ماهمش impulsion. هنا ال réglage تاع les rétros يمين يسار. باهي، من بعد عندنا un détail هنايا اللي هو حلين هوني، و en plus ولا يتسكر على الباب، ما عادش تنجم تحل. كي تسكر الباب ما عادش ينجم يحل ال capot. هوني البلاصة اصلها نتاع les assistances à la conduite. هوني réglage site des phares، les commodos نعرفوهم. ثم la fonction نشوفوها هنا auto. هنا ال porte-gobelets اللي حكيت لكم عليه. هنا نشوفوا حاجة اللي le siège il n'est pas réglable en hauteur تاع ال conducteur. باهي، برا خلينا نشوفوا تويكا ال volant فيه deux méplat. الحاجة الباهيه بالحق اللي لاحظناها اللي en fait هوني au niveau des compteurs شنو عندنا؟ عندنا حاجة مهمة برشا اللي هي كي انا نبدا نغزر هكا، en fait توا هي في ال niveau نتاع غزراني انا بالضبط. ال volant il est réglable en hauteur et en profondeur. Donc هنا وعندك حاجة تحب تطلعو تغزر كيما نغزر انا هكا بالضبط، ولا تنجم تهبطو شوية ويولي كأنه عندك un affichage tête haute en fait عالي. معناها كي تغزر الكياس كيما انا نغزر هكا بالضبط، نرى نغزر الكياس ونغزر اللي هو زاده. مش خايب الفكره، peut-être تقلق في الكراهب الاصغر، اما هو هنا ما يقلقش. باهي، نعاود نحط باش نشوفوا les équipements de sécurité وشنو نرى وقت اللي نعمل نحط contact. شوف ثم l'ESP، فيه زاد l'ASR، هذاك اللي شعل هنا هو نتاع ال pot catalytique، ال filtre à particules هاكا عاود شعلت باش تشوفوه. Bien sûr l'ABS موجود، ordinateur de bord كامل. شوف هنا عندي les éléments كلهم كاملين. بالطبيعة la commande هاي كالعادة ما تبدلتش، ديما من هنا نبدل. Voilà، هوني اللي موجود هنا هو le réglage تاع luminosité، نحب باش نقوي luminosité ولا نقص هنايا. وبالطبيعه هنا عندك set باش تبدل وقت اللي عندك tout ce qui est باش تعمل les entretiens وكل شيء. Donc نمشيو نكملو في الحكايه. Donc هنا عندي une climatisation manuelle، اما الحاجة الباهيه فيها بالحق يمشيو vers انهم يحسنوا بحاجات بشوية بشويه. هنا كي نسمع كي يتحرك ما يعملش صوت. طلع les commandes بطبيعة الامر كلهم موجودين هنا. وهنا عندنا les rétros اللي هما chauffants، وعندك هنا trois températures، معناها تنجم تعدل en plus بالكعبة كعبه 18، 19، 20، 21 وانت ماشي. بالنصف واحده، insert chromé. شوفوا هنا le rangement، حكيت عليه قبيليكا. هنا نشوف ال niveau نتاع levier وين، معناها كي تبدا تسوق، تبدا قاعد وتبدا تنجم تعدي قريب لك على الاخر وقريب للدنيا الكل. معناها réellement كي تسوق، تسوق هكايا، و en plus موجه للي يسوق الكل. هنا verrouillage تاع الكرهبة كامله، هنا ال warning بطبيعة الامر، les aérateurs وكل شيء. هذوما c'est les détails اللي نشوفوهم. اللوطه ثم حاجة اللي نجمو نستعملوها اللي هي allume-cigare، اللي هو بطبيعة الامر نستعملوه هنا، نجمو نستعملوه charge. نطلع الفوق باش نوري un détail اللي هو عندي des lampes de lecture يمين ويسار en plus de la lampe centrale. بطبيعة الأمر هنا عندي حاجة نجم نشوفها اللي هي au niveau pare-soleil. هنا نفس الشيء au niveau نتاع pare-soleil conducteur. شنو فيه بلاصة باش نحط زاد الوراق. voilà، هذا globalement الكرهبة نتاعنا à l'intérieur. donc نشوف هنا volant تاعي مكتوب عليه زاد Peugeot. donc توا باش نمشيو نعملو l'essai sur route. À tout de suite.